السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخواني، اليوم في عنا هذا فرد الهواء. طبعا لا يعمل كليا، بدنا نفكه. طريقة الفك هذا فرد الهواء، بس بدي افرجيكم طريقة الفك. طبعا في براغي هون تقدر تفكون هون، بس في برغين داخليات جوا ما بتحسن تفكون، يعني باعتبار هذا قدامه صاير، لذلك جباري بدك تفكون. اول شي هذا مثل الستارتر، نصف دورة هذا بينفك. طبعا انا فكيت البراغي مشان عدم اطالة الفيديو يعني. بعدين بيجي هاد، شلنا هالغطا. بعدين بتفك السمنة هاي تبع الشفرة وبتشيل هاي. بعدين في 4 براغي هون بتفكن. يطلع معك هلا هون مشان هالبرغيين هاد. هلا بنشوف العطل ايش هو يعني. شوفوا اخواني طلعوا، هذا هو العطل. شريط مسحوب سحب، عدم تثبيت. هالبرغين لازم يثبتوهم بين ساحب وسحب. هذا هو العطل. بنركبه وبنشوف. طبعا تفك هون، بنطلع الكابل لهون. مكان ما يصل شريط للمفتاح، هاي المسافة هون يعني. هلا هون بنحط هالبلاستيكي او التسميكة، بنحطها هون، احتمال بينسحب. بتحط كرتونة، يعني اي شغلة قطعة تانية مشان يصير احكام اكتر يعني. هلا هيك فما بقى ينسحب مرة تانية يعني. هلا اخواني، هذا نلحمه لحام. هلا قبل ما، طبعا عودتكم على السيرة، لمبة السيرة. قبل ما تطبق هالبراغي وتتعذب بتجربوا طبعا التجريب تبعه شلون تيصير. طبعا هو ما يقدر يدور لانه في طرف تاني حر هو، بس على المهم انه اذا اشتغلت اللمبة السيرة معناته واصل هلا عفوا هون الشريط مفكوك. هلا هاد وصلنا للمبة السيرة. اذا اشتغلت السيرة معناته جاهز، خلاص جاهز. هلا بهيك حالة
التغذية جاهزة، بنطبق. تابعونا. طبعا اخواني هلا شدينا البراغي عشان ما نضيع الوقت. هلا حطيته على الكهرباء، هلا جاهز بإذن الله، جاهز. حبينا هيك نشارككم هالفيديو مشان يعني يمكن شغلة بسيطة هي، بس في عن ناس مو بسيطة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.